يا مسؤولين، من رئيس الجمهورية الأصغر موظف بالعراق، أقسم بالله العلي العظيم هذا مصيركم، والله العلي العظيم صغيركم وكبيركم بنار جهنم، واتحمل المسؤولية يوم الله. كل من باق من أموال الشعب وظلم هذا الشعب المسكين بكافة أطيافه، وفرقتوا العراق انتم، وهذا كله حرام عليكم، واحنا عراقيين مظلومين، وخلوا الله بين عيونكم، وهذا ترى مصيركم، هذا مصيركم، وين راح ترحون من الله؟ يا ما تخافون من الله يا ظلام، يا ما عندكم رحمة وشفقة لا على الفقير ولا على الفقيرة، بس ببيناتكم ما تخافون من الله، فايدين انفسكم واحنا نايمين بالشوارع، الله ما تخافونه، الله يسلط عليكم والما يرحمكم بجاه فاطمة الزهراء من كبيركم لصغيركم، انتم ظالميننا وانتم اللي مدمرين العراق، ما حد دمر العراق الا انتم، يا ما تخافون من الله. انا وبناتي نايمين بالشارع يرضى ضميركم؟ عندي 6 بنات، رجال شايب ما عندي راتب، خبزه ما عندي، هدومي مال الموت البسها، يرضى ضميركم؟ بس ما تخافون من الله، وين مخافة الله؟ اليهودي يخاف الله، بس انتم مع الاسف ماكو ولي الا علي، ونريد قائد نقري طلعنا، يا ما تخافون من الله. هذا اللي عندي يا عم وغيره ما.